ستوري اكسبريس. اكسبريس ستوري كالعادة دونك تلقاو كل صباح في صفحة اكسبريس اف ام، على صفحة اكسبريس اف ام ستوري اللي نطرحوا فيها عليكم سؤال. وكالعادة ما زلنا في الحلقة الثالثة ان توكا من الفقرة الجديدة. وزيتي بليزيور ميليي معناتها بالالاف اللي صوتوا وجاوبتوا على السؤال هذايا. سؤال اليوم اللي باش نعطيكم النتيجة نتاعو نرجع عليه بالتحليل كالعادة في فقرتكم مع شخص عنده علاقة مباشرة بالموضوع. كما البارح كنا على الخروج القراية والخدمة البرة، وكان معنا مع أستاذ علم اجتماع. رجعنا على اللي كاتب كتب انتخ في هجرة الأدمغة كما قلت البارح مع سي مهدي مبروك عضو اللجنة العلمية وأستاذ علم اجتماع. رجعنا بالتحليل على إجابات المستمعين متاعنا في ستوري على السؤال اللي طرحناه دونك فيما يخص مدى تطبيق التونسي للإجراءات الصحية. سؤال اليوم اللي باش نعطيكم الإجابة متاعكم كيفاش كانت: هل أنه التونسي يرشد استهلاك الطاقة نعم ولا لا؟ 72% يقولوا لا، 72% معترفين يقول لك سواء هو ولا غيره يشوف معناتها في تصرفات انه التونسي ما يرشدش استهلاك الطاقة. فحبينا نرجعوا بالتعليق ديكريبتاج. معنا مدام هند النيفر رئيسة دائرة مكلفة بالوكالة الافتراضية والخدمات عن بعد بالستيج. صباح خير ومرحبا بك على موجات اكسبريس اف ام. صباح الخير سي وسام، وشكرا على الاستضافه. مرحبا بكم كل مستمعين اذاعه اكسبريس اف ام. شكرا لك، شكرا لتفاعلك معنا اليوم الصباح. الستيج كان فما شكون يعرف هوني الاستهلاك التونسي في الطاقه والترشيد نعم او لا، هو ستيج. وانت مسؤوله كما قلت بالوكاله الافتراضيه والخدمات عن بعد، وانتم اونتر تعملوا في سنسيبيليزاسيون على ترشيد استهلاك الطاقه. 72% من اللي جاوبوا على السونداج، وكانوا اكثر معناتها كانوا بالالاف، اكثر حتى مع 10,000 اللي جاوبوا. 72% يقولوا لا، التونسي ما يرشدش استهلاك الطاقه. كيفاش تتفاعل مع الرقم هذايا وشنو تقول للتوانسه بصفه عامه، خاصه احنا نعرفوا في فصل يكثر فيه استهلاك الطاقه باستعمال المكيفات وغيره؟ صحيح والله انا تفاجأت به الرقم كبير شويه بارابور ليزيفور اللي قاعده تعمل فيهم الشركه بارابور. هذا راه ماهوش علمي، سي ان سونداج نعملوه في صفحه الكوميونيتي نتاع اكسبريس اف ام. اما الى حد الان برشا ارقام كانوا عندهم علاقه بالواقع حسب المحللين اللي كانوا معنا البارح ولت البارح معناتها يقولوا ارقام كيما الرقم تاع نهار اثنين نتاع مدى تطبيق الاجراءات خرج 80% تقريبا ولا اكثر شويه. سي مهدي مبروك اللي هو عضو اللجنه العلميه قال نهار احد كانوا عندهم اجتماع مع مدام يصابن عليه وغيره، كانوا عندهم تقريبا نفس عملوا هما سونداج علمي ولقاو نفس النسبه تقريبا. مش معناتها هذه النسبه صحيحه، مي انتو 72% يقول لك التونسي ما يرشدش. استيماسيون هي كله استيماسيون هاي صحيح. احنا كما قلت لك ستي كل عام في الصيف تقوم بحملات تحسيسيه. قبل شويه هي تبدا هي غيرمون استعدادات الشركه لمجابهه الذروه نتاع الصيف تبدا من سبتمبر ملي توفى السيزون الحاليه توفى تشد حتى لجوان الجاي. معناتها باش تعرف كيفاش على بكري الشركه تقوم بالاستعدادات، ومنهم هي لي كومباين تاع سنسيبيليزاسيون ارشاد المستهلك للطاقه. سورتو اللي نعرفوا احنا المركز نتاع التكييف في الصيف صحيح خاص كذا كان ما يقولش المركز الثاني، المركز الاول في الاستهلاك العام للطاقه على الصعيد الوطني. دونك هنا ينجم فقط تغلى البارك دو برودكسيون يكونسوم حتى 35-40% من الاستهلاك الجملي للطاقه. معناتها نشوفوا هنا اللي قداش معناتها البوست هذا اللي انرجيفور يلزمنا معناتها نتحضروا له برشا. كيف فما ديزيكوجيت الحق هما قاعدين احنا ديما نذكروا بهم المستهلكين اللي هو معناتها يلزموا يقتنيه الجهاز هذايا من اماكن متخصصه معناتها دي باغازان سبيسياليزي، ما ياخذهمش من المارشي باغالي خاطر سي فغي كو هما ارخص شويه ما في الاستهلاك. معناتها في ساعه باش يرجع الجاب اللي يربحوا في الفلوس باش يرجع في الكونسوماسيون تاعو. دونك هو ساعه اول حاجه لازم يخدم هالمراكز هذوما هالسباس سبيسياليزي، ويكون عنده مرفقه طاقيه اللي هي تعطي صنف واحد ولا اثنين. نعرفوا اللي احنا هما مصنفين في سلون النجاعه الطاقيه نتاعهم. دونك فما واحد اثنين ثلاثه احنا نحفزوا اللي هو الكليون كي يشري من صنف واحد اثنين ولا ثلاثه. خاطر فما اتيود صغيره تعملت اللي هو اذا كان يقول لك المكيف مصنف معناتها صنف واحد ولا اثنين ينجم يوفر لك 35% من التكلفه السنويه للاستهلاك نتاعك مقارنه بمكيف غير مصنف. معناتها هنا نشوفوا قد ما نمشيو في الصنف معناتها من ثلاثه نتعداو لاثنين
نزيدوا نربحوا اكثر اي تدير كي ناخذوا صنف واحد. معناتها هنا الي تري معناتها تري سونسيبل لامباكت نتاعو على الكونسوماسيون انرجيتيك نتاع الفاتوره نتاعو. دونك وكيف كيف فما دي زيكو جيست اللي نجم يعملوا في دارو. معناتها احنا ديما نقولوا ديما نركزوا على 26 درجه. معناتها 26 درجه بالنسبه للمساحه معناتها يكون فيها المكيف بيان سور اديكوا للمساحه نتاعو. زاد ما نجموش نحطوا معناتها بي تي يو اقل من المساحه المعنيه. دونك اذا كان تحط 26 درجه ينجم ياخذ الرفاهه اللي يستنى فيها. مع العلم اللي هي صيانه دوريه لازم كل عام ماذا بيه يجيب معناتها يا اما تقنيه ما هو بده يقوم بالغسيله الفيلتر ينظفهم، يهوي البيت قبل ما يحل الكليماتيزور، وبعد يحط الكليماتيزور نتاعو على 26 درجه. مع العلم اللي كل درجه ينقص معناتها من 26 تعدي 25 هذاك يخليه ينجم يوصل من 7 ل 12% اكثر من استهلاك للطاقه على الفاتوره نتاعو. واحنا ديما شفنا في اخر السيزون تاع الصيف العباد تجي وتبدا معناتها تتشكى وكيف جاتهم فاتوره كبيره ياسر وما نجموش معناتها يجابوها وما يفهموها. الوغ هي كلها ترجع معناتها عدم استعمال معناتها مرشد للطاقه هذه وسورتو للبوست تاع الكليماتيزور. وكما تعرف احنا كل عام نبداو نحضروا في رواحنا ان شاء الله بقدره ربي السنه معناتها ستيك محضره روحها معناتها نوغا با دي سوربريز كونسيرنون الكاباسيتي دو برودكسيون. ونعرفوا كل درجه زايده في الحراره تعطي معناتها 150 ميجا وات دو بليس. يمكن هي حاجه تكنيك نعطي فيها اما باش نشوفوا لامبلور نتاع الكونسوماسيون كي نرشدوها. معناتها ماذا بينا احنا كل كيلو وات مستعمل ماذا بينا نوفروه. ماذا بينا مش لازم نستحقوا لي سونترال نتاعنا باش توفر، خاطر لي سونترال نتاعنا كلهم براتيكمون 98% يخدموا بالغاز، والغاز نعرف احنا نستوردوا فيه ويتكلف علينا بالعمله الصعبه معناتها وتعرف كيفاش هي السيتواسيون فينانسيير دو لا ستيك توا معناتها ما يتخبى على حتى حد اللي هي عندها شويه مشاكل من النوع هذايا. دونك احنا ماذا بينا نوفروا الطاقه هذه اللي هي معناتها نجموا نقولوا ماهيش في بلاصتها نجموا نستعملوها في حاجات اخرى. دونك اذا كان كل درجه تطلع نوفروا 150 ميجا وات دو بليس معناتها كل عامين يلزمنا اون امبلانت يا اما سنترال يا اما توربين جديده اللي هي سومه يتراوح بين 500 و 700 مليار. شوفوا هذا انفستيسمون كبير اللي هو ينجم يوصل حتى 50% من الانفستيسمون جلوبال نتاع ستيك اللي هي كل عام عندها 1200 1500 مليار توفرهم للصيانه للتركيز معناتها محطات جدد للشبكه التوزيع وانتاج الكهرباء. دونك ماذا بينا هذا كله نوفروه في حاجات اخرين اللي هي تنجم تدخل في منظومه التحكم عن بعد في الشبكه باش يكون انجع وخير. وكما تعرف لي بري نتاع معناتها نتاع اللي نبيعوا بهم للحريف هي كلها معناتها سوبفونسيوني. كل كيلوات في الالكتريسيتي الى سوبفونسيوني 25%. وبالنسبه للغاز نجم يوصل حتى 40 و 50% من البري نتاع معناتها دو فونت. دونك هذوما الكل معناتها ماذا بينا نوعيو اكثر احنا الكليونيت نتاعنا. هنا في الذروه هذه احنا عاملين وصلنا 4025 ميجا وات سنين معناتها اون استيم اللي باش نوصلوا حتى 4200 ميجا وات اللي هي وقت اللي عملناه ديجا صار قصان. وتوا مثلا صفاقس البارح تو يتفاعلوا معنا حتى مستمعين يقول لك اليوم صار قصان معناتها والعباد تخاف خاطر فما عباد يستعملوا الكونسنتراتور دوكسيجين وكل كي يقص عليهم. توتافي احنا هنا والله فما هي الصيانه قاعده تصير معناتها بعد ساعات احنا يلوموا على السباق اللي هي قاعده تقص. فما بعد ساعات حتى الحريف بيدو عنده صيانه للمعدات نتاعو يلزم يقوم بها. دونك سكيفيه هنا الطلب المتزايد على الذروه نعرفوها اللي احنا هي كل عام تبدا من 10 الماضي 3 نتاع العشيه توصل حتى لل4 نتاع القايله. هنا وقت البيك نتاع الكونسوماسيون الكليماتيزور الكل يتحلوا اللي معناتها لي زوزاج الكلهم. مع العلم اللي هو اون بو ديبلاسي معناتها دي زوتيليزاسيون في الدار مثلا تعود تستعمل حاجات مثلا كيما الماشينه لافي كيما حاجات مثلا المكوى باش تحدد حوايج وتستعملها في وقت الذروه اللي هي يكون البيك لي سنترال كلها تخدم او بيك والطلب بيزيد ونجم يصير قفان معناتها اللي هو متفاجئ مع تصحيحه في العالم اجمع يصيروا انقطاعات وهذا كله معناتها يرجع للبيرتورباسيون على هذا الطلب المتزايد على الكونسوماسيون. مع العلم اللي لهنا معناتها هنا نجموا معناتها اون دي بلاس كيما قلت لك لي زوزاج هذوما اوغ الذروه معناتها بعد الاربعه ولا في الليل ينجم يعمر هو الماشينه لافي نتاعو في الليل ولا صباح بكري قبل الذروه وين يكون البيك. وهنا نحب بربي نرشد الحاجه اللي هو الاختلاف ظاهره الاختلاف الكهرباء هذيك اللي وصلت بريسك 300 مليار احنا السنه عندنا
الديفيسيت هذا ياثر ياسر معناتها ديريكتومون على الانقطاعات. هذا ينجم معناتها يصير هلاك وعطب حتى على المحاولات نتاعنا، فكيفاه حتى ينجموا يصيروا انقطاعات فجائيه اللي ما تبدا معناتها ستيك مش متحضره ليهم. احنا لهنا ديما معناتها اون دوموند العباد الكل اللي معناتها ليسي تومبيه ظاهره الاختلاف هذيا، ويجا الستيك ويجا تفاهم معاهم. حتى كان عندك مشاكل في معناتها خلق الفاتوره، احنا هذين صاغيه معناتها واليوم زاد ماذا بيا الدولة زاد تشجع على اقتناء مثلا المكيفات اللي تستهلك أقل طاقة معناتها كي سون ايكو فريندلي وكل وغيره. هذا فما بروغرام كامل مع لاجونس هذيك ناسيونال دو ميتريز دينيرجي اللي هي تخدم على برشا حاجات من النوع هذا، دي بروجي ومنهم حتى ما نساوش حتى معناتها لي زينيرجي رينوفلابل كيفاش لي بروغرام تاع انستالاسيون تاع لي شوفو سولير نتاع هذيك لي بيفي معناتها لي فوتوفولتايك هذوما كلها معناتها يلاد انورميمون الكليون باش يميتريز انكور بلوس الفاكتور نتاعو والكونسوماسيون، وحتى على النطاق معناتها الوطني كامل كنا نخرجوا رابحين بقدرة ربي. واضح. شكرا لك، شكرا على مداخلتك معنا اليوم الصباح مدام هند النايفة رئيس دائرة مكلفة بالوكالة الافتراضية والخدمات عن بعد. بالله في 10 ثواني الوقت ما يسمحش لأنه عندنا ضيف ديجا، مي فما مستمع سي مجدي يتفاعل معاك يقول لك بربي لاجونس جوستومون فيرتوال نتاعكم اوني ليميتي، يقول لك ما نجموش نحطوا أكثر من 10 ريفيرونس وما نجموش نبدلوهم. كان تشوفونا الحكاية هذه يقول لك خاصة توا في زمن الكوفيد وكل ماذا بينا نعملوا برشا خدمات ديستانس. صحيح ان توكا هو صحيح هذا ما منطقنيش. احنا قريب في العاجل باش يخرج البورتاي الجديد نتاع ستيك ان شاء الله من هون. والله توقع من هون قبل سبتمبر كيف. اما انا اتوندون نجم يبعث لنا احنا معناتها وين يبعث لكم كيفاش؟ اي باغ سيكوريتي يبعث لنا ميل على master@steak.com.tn واحنا بالوقت نصفوا له الاستفسار. تفاعل مع المواطن في المباشر. شكرا لك، يعطيك الصحة مدام هند، برافو. فاصل قصير لحظات ميم با معنا سي بوبكر سخامة على راس نذكر نقابة أصحاب المؤسسات الصحية الخاصة.